Oui. Donc, IVEX, c'est une application qui يدخلوا لها plusieurs profils. Donc, parmi les profils اللي باش يخدموا على حد sur terrain هما l'agent de vaccination, chef centre ou le pharmacien. بالنسبة les chefs centres هو tout ce qui est suivi الكل. Donc, بالنسبة للvaccination هو l'agent اللي باش يدخل les par exemple, un utilisateur, c'est un environnement de test, donc les données coloniales sont des données test. Donc, كل agent باش يكون عنده لوجين ومود باس باش ينجم يدخل البلاتفورم. دونك اول اكسي باش يطلب منه السيستم انه يعمل شانجمون تاع المود باس نتاعو. دونك باش يحط المود باس القديم، باش يحط المود باس الجديد نتاعو. دونك المود باس هذا اللي هو لاجون بركا يعرفو. دونك يحط المود باس نتاعو ويكونفيرمي. دونك بعد الكونفيرماسيون السيستم باش يقول عاود اعمل ايدنتيفيكاسيون juste pour sécurité نتاع الكونت نتاعو. دونك يدخل على البلاتفورم باش يلقى ظهور ان agent de vaccination. Bien sûr, un agent de vaccination هنا البروفيل باش يظهر له من فوق كيك سوا بالبيسي ولا بالتابلت ولا بالتليفون. دونك هنا سي البروفيل، اسم لاجون، هنا السونتر اللي موجود فيه لاجون. دونك انا نهار لحد موجود في كوليج ابن رشد قبلي اكزامبل. دونك باش نلقى اسم السونتر موجود هنا. دونك الانترفاس هذه هي الانترفاس اللي ساي سيتويان قدامي باش يدخل يعمل فاكسان والا بعد الفاكسان. دونك نورمالمون قبل الفاكسان باش يدخل يعطيني الكود ايفاكس نتاعو. دونك انا سي ان اجون فيكس فنشوفوا البروسيس اللي يخدم بعد. دونك مع سي معتز. دونك لاجون فيكس هو لاجون اللي باش يدخل العبيد اللي عندهم دي رونديفو. دونك كما قالت مدام إنيس قبيله فما اكثر من 700,000 رونديفو اللي نهار لحد في لي سونتر اللي نعرفوهم باش يخدموا نهار لحد. دونك السيتويان اللي عنده رونديفو باش يجي لاجون نسميوه اجون فيكس، يعني هو اللي باش يقبل العبيد اللي عندهم دي رونديفو في السونتر هذيك في النهار هذيك. دونك السيستم شنو باش يقولوا؟ باش يقولوا دخل لي اعطيني الكود ايفاكس نتاع السيتويان. فما دو كا، اما يكون السيتويان اللي قدامي صحيح عنده ان رونديفو صحيح جاي اس ام اس اما في سونتر اخر. دونك في الكا هذيا السيستم ماهوش باش يدخلو، باش يقولوا لي اما السيد ماهوش باش يروح، باش يمشي للسيركوي الاخر نتاع تو سكي موبيل. اما انا كاجون فيكس باش يقول لي السيد هذيا راه عنده رونديفو في سونتر اخر. دونك كوم سي ما عندوش رونديفو نهار هكا. دونك باش ندخلوه على البروسيس نتاع الموبيل. هذه الكا الاولانيه. فما كا اخرى يقول لي السيد هذايا عنده رونديفو صحيح في السونتر هذيك صحيح، اللي كان الرونديفو نتاعو البارح مش اليوم، اللي هي الكا ماهيش باش تصير نهار الاحد خاطر لي رونديفو الكل نهار الاحد. اما زاد السيستم باش يرتيب باش يقولوا راهو الرونديفو مش النهار هذيك. دونك هذوما لي دو سيناريو اللي نجمو يجيو لاجون فيكس وقدامو ان سيتويان صحيح عنده اس ام اس اما في دو كا ما ينجمش يدخلوا في البروسيس الفيكس اللي هو يكون عنده ان رونديفو في سونتر اخر، والا يكون عنده ان رونديفو في دات اخرى، والا ان سيتويان توا باش نشوفوا عنده ان رونديفو في السونتر هذيك في الدات هذيك. دونك السيستم باش يخليه يكملوا الاكسيون دو فاكسيناسيون. دونك باش يعمل ريشيرش فيريفي باش يطلعوا له لي انفورماسيون بيرسونيل نتاع السيتويان وباش يطلعوا له لي انفورماسيون نتاع الفاكسان اللي لازم تصير له في النهار هذيك. دونك هذوما دي انفورماسيون. دونك لاجون هنا مطالب بحاجتين. بون فما 3 سيناريو هما باش يكونوا، اما السيد باش يعمل له الفاكسان، والا السيد دخل صحيح للسونتر لكن من بعد عمل معناها
ريفوزي معناها باش يدوفز انه باش يعمل فاكسان على اي كوز معناها خارج على النطاق. دونك اما سيد باش يفاكسن والا سيد باش يخرج باش يقول لي ما نحبش نفاكسن، والا السيد اللي قدامي عنده انابتيتود اللي حكيت عليه من المدام. دونك حكينا عن لي كوز ميديكو اللي يخليو الشخص هذاك اللي قدامي انابت. بي دونك باش نحكيو عن لينابتيتود. دونك كاين انابت باش يجي هنايا لاجون يقول راهو السيتويان عنده انابتيتود اللي هي باش تكون دي كيستيون سو فورم دي كيستيون ريبونس. دونك باش يقول لنا شنو هو لينابتيتود. دونك نعرفوا les inaptitudes هما les causes هما الفيفر الرياكسيون الرجيك عنده كوفيد في 3 mois هذوما enceinte والا ان autre cause médicale يسبب له inaptitude provisoire والا cause médicale يسبب له inaptitude définitive. دونك هنا باش يعمل les réponses باش يقول وي par défaut هما non. دونك باش يقول وي وباش يفاليدي معناها patient inapte au vaccin السيد هذاك ماهوش باش يفاكسن. دونك باش يخرج بالستاتيو اللي هو انابت. باش نعيطوا له مره اخرى اذا كان عنده انابتيتود بروفيزوار. دونك في الانابتيتود بروفيزوار في مناسبات اخرين باش تصير له كونفوكاسيون باش يوصل له اس ام اس. دونك السيد اللي قدامي وعنده انابتيتود صحيح انا مانيش باش نفاكسن له النهار هذاك لازم اما نجم نقول له اللي انت باش يجيك اس ام اس نهار اخر. دونك هذه بالنسبه للانابتيتود. والا السيد ما حبش يفاكسن دونك ننزع البوطون ديزيستمون كوم سي السيد خرج صحيح دخل السونتر دخل الساله اللي باش نعملوا فيها الفاكسان لكن بعد خرج دونك باش نقول ديزيستمون تاع السيتويان. بي سينو البروسيس العادي اللي هو باش يعمل فاكسان. دونك شنو كي باش يعمل فاكسان انا كاجون شنو باش ندخل. دونك choisir le bras ومن بعد لو لو كيما حكينا قبيله. دونك اللو هو باش يكون نورمالمون نهار حد في السونتر هذيك باش يكون ان سول نيميرو دو لو جوست باش ما تزيدش معناها اغلاط. دونك باش يختار لاجون لو نيميرو دو لو. دونك باش يختار هذيك النيميرو دو لو ويعمل فاليداسيون دو لاكسيون دو فاكسيناسيون ديريكتومون السيد باش يجي اس ام اس يقول لي انت فاكسيني في النهار هذيك في السونتر هذيك بالفاكسان تيب فاكسان اكس. دونك هذايا بالنسبه للاجون فيكس. دونك هذايا هو البروسيس. دونك حكينا على دو سيناريو اللي ما ينجمش يدخلهم لاجون فيكس. سينو في الحاله العاديه دونك عنده كود ايفاكس عنده اس ام اس دونك باش ينجم يعمل لاكسيون دو فاكسيناسيون. بي هذه بالنسبه للاجون. حكينا قبيله على لي زيفي انديزيرابل كيف كان بعد الفاكسان صارت فما دي زيفي انديزيرابل فما برشا دي فاسون تاع انك تريكلامي معناها على فيه هذيك parmi لي بروسيدور اللي تاع الريكلاماسيون في ايفاكس نجم نجيب هنايا لي زيفي انديزيرابل نحط كود ايفاكس نتاع السيد باش يطلع لي شنو هو لي زيفي ونقول اوكي ا كونديسيون يكون السيد عمل الفاكسان تاعو. دونك si le citoyen مازال ما عملش فاكسان ما نجمش نحكي على لي زيفي انديزيرابل. دونك سينو هنا باش نحكيو على الديكلاراسيون دو بيرت اللي هو نهار حد نورمالمون باش نعملوا الفاكسيناسيون ومن بعد نرجعوا نشوفوا السويفي نتاع ستوك ان شاء الله. دونك هذه هو بالنسبه للاجون فيكس. دونك لاجون فيكس قدامو ان سيتويان عنده رونديفو انسكري في ايفاكس بلس رونديفو في السونتر هذيك في النهار هذيك. بي نحكيو شويه عن الموبيل والا سي معتز قبل ما نعرفش سي معتز وانا نعمل انشينمون نكملوا البروسيس نتاع الموبيل. اوكي اون افونس. دونك بالنسبه للاجون موبيل كما قالت مدام ايناس قبيله ما فما حتى واحد باش يروح. دونك معكم ساره بون كمل ساره ما يسالش. اوكي ميرسي سي معتز. دونك كما قالت مدام ايناس قبيله ما فماش حتى واحد باش يروح نهار الاحد. دونك ماذا بينا نعملوا الفاكسان للناس الكل. دونك اذا كان فما جي قدامي انا توا سيد عنده رونديفو بون نحاول ندخلوا باللاجون قبل
باهي دونك انا اجون موبيل عندي كيف لوجين ومود باس كيف في الاول اوثنتيفيكاسيون باش يطلب مني السيستم اني نبدل المود باس نتاعي يسوفي بدلته باش ندخل الانترفاس هذه الانترفاس اللي نجم نعمل فيها فاكسيناسيون دونك كيما نشوفوا قدامنا فما حاجتين قدامي فما سيتويان ما عندوش كود ايفاكس ماهوش انسكري على ايفاكس دونك انا باش نفاكسنو وعندي قدامي سيتويان اخر عنده كود ايفاكس لكن ينجم يكون عنده كونفوكاسيون نهار السبت وما مشاش وجا نهار حد يحب يعمل فاكسان ينجم يكون نهار حد عنده كونفوكاسيون عنده رونديفو لكن في سونتر اخر ويجي للسونتر هذايا ونجم نفاكسنو والا ما عندوش رونديفو ما جايش رونديفو على ايفاكس باهي باش ندخلو اكزامبل دونك هنايا في البروسيس نتاع الموبيل فما دي كونترول يعملهم السيستم نعرف اللي فما كونترول سور تيران معناها باش يصير الكونترول نتاع العمر لازم اكثر من 40 سنه والكل لكن السيستم كيف باش يالرتيك اذا كان وكأو جاي قدامك سيد اقل من 40 سنه دونك هوني السيستم باش يالرتيك اول حاجه على اللاج نتاع 18 ومن بعد اذا كان سي بون دونك باش ندخلوا باش يزيد يعمل لك معناها اليرت اذا كان السيد اللي قدامك عنده كوفيد اقل من 3 موا دونك في النهار هذاك ما ينجمش يعمل فاكسان سينو عندي ان سيتويان قدامي عنده كود ايفاكس وسواء كما قلنا عنده السيناريو اللي حكينا عليه من قبيله عنده رونديفو في سنتر اخر ولا عنده رونديفو في دار اخرى والا ما جايش رونديفو جمله دونك باش يجي هنايا باش نجم نعملوا الفاكسان دونك في الفاكسان شنو باش يطلب من السيستم باش ندخل دونك باش نلقاو الكومباني اللي باش نخدموا عليها توسكي لي كا هذوما باش حاطينهم الكل تابعين كومباني ناسيونال موبيل لو 88 دونك باش تلقاوها موجوده في الليسته وباش تقولوا البوبولاسيون سيبل اللي هو غران بوبليك دونك ومن بعد كيف باش نختار اللو تاعو البغا والنيميرو دلو دونك بنفس الطريقه الفاكسيناسيون تصير كيف دونك هنايا نختار له دونك الكومباني والبوبولاسيون والنيميرو دلو والبغا ونفاليدي لاكسيون دو فاكسيناسيون كيف في الفاليداسيون باش يجي اس ام اس للسيتويان يقول له انت ديجا معناها بيان فاكسيني في السونتر هذاك بالفاكسان هذيك دونك هذه بالنسبه للسيد دونك قلنا اللي عنده كودي فاكس والرونديفو نتاعو ما عندوش رونديفو ولا رونديفو في سونتر اخر ولا رونديفو في دات اخرى دونك هذا هو البروسيس دونك هوني فما كونترول على اللاج كما قلنا دونك هوني يقول له اذا كان اقل من 40 سنه باش يجيك اليرت من السيستم دونك العمر هذايا يتحسب بالدات دو نيسونس نتاع السيتويان بالنهار هذاك دونك سينو باش نقولوا سيتويان نون انسكري بيان سور اذا كان عندي ان سيتويان ماهوش انسكري على ايفاكس فما دو سيناريو بوسيبل يكون عندي ان سيتويان عنده كارت ديدونتيتي ناسيونال والا ما عندوش كارت ديدونتيتي ناسيونال كيما لي زيترونجي كيما باغ اكزومبل ميم حتى فما دي اسوسياسيون حكيو على لي زيستي في لي فليش بابيي دونك هنا نجموا ندخلوا الناس اللي ما عندهمش كارت ديدونتيتي ناسيونال سامحني بعد اذنك ساره كيما زاد لي سيتويان توانسه اللي عندهم بطاقه تعريف قوميه اللي هي قبل بطاقه التعريف الوطنيه دونك لو نيميرو ماهوش كيما نيميرو بطاقه التعريف الوطنيه دونك نحطوهم في لي سيتويان نون انسكري qui ne possède pas une carte d'identité nationale. Donc, on a un numéro de بطاقة التعريف القومية avec la date de naissance اللي affichée على بطاقة التعريف القومية. شكرا سارة. Exactement, merci Simon. Donc, on est donc chez يدخل كود كيك سوا كارت سيجور ولا كما قال Simon البطاقة التعريف القومية دونك باش ندخلو كود تيست معناها دونك date de naissance. Bien sûr, هنا date de naissance كيف ما لازمش ندخل شخص ما عندوش بطاقة تعريف وطنية والدات دو نيسونس نتاعو أقل معناها من 40 سنة عمره دونك كيف ما نجمش ندخل شخص ويقول لي راهو أنا عندي كوفيد أقل من 3 موا دونك وقتها باش نقول له ما تنجمش تعمل فاكسان دونك هنا باش ندخل شخص
دونك باش نعمل ريشيرش بالنسبه للناس. اذا كان عندي سيتويان عنده كارت ديدونتيتي ناسيونال كي نحط بطاقه تعريف ودات دو نيسونس باش يطلعوا لي لي انفورماسيون بيرسونيل نتاعو، نو البرينون السكس، وين نكمل نعمل الفورمولير. سينو اذا كان الشخص هذايا ما عندوش بطاقه تعريف وطنيه دونك انا سونسي باش نعمل البرينون والنو والسكس. وبالنسبه لنمرو التليفون ماهوش اوبليغاتوار صحيح، لكن ماذا بينا نحطوه اذا كان توجد معناها نعملوه باش يوصل اس ام اس للسيتويان. سينو بيان سور ماهوش اوبليغاتوار، معناها اذا كان سيد قدامي راجل كبير ما عندوش نمرو تليفون مانيش باش نقول له لي ما تنجمش تعمل فاكسان، دونك باش نخليه فارغ. وهكيك صحيح ما يجيوش اس ام اس اما خاطر ما عندوش نمرو تليفون. بي سينو بعد لي انفورماسيون ساره سامحني بعد اذنك، il est souhaitable معناتها bon c'est pas obligatoire كما كانت تحكي مدام عريضي، mais il est souhaitable d'avoir le numéro على خاطر في الكومباني دو رابيل bon احنا عندنا لا دات فيكسي معناتها لو 29 mais زاد دو بريفيرونس خاطر ça va être planifié donc باش يجي اس ام اس قبل ب3 ايام ولا 4 ايام معناتها راهو عندك الرونديفو لو 29 معناها اون مانيير دو رابلي لو سيتويان راك مش جاي تلقح الدات معناتها في جرعه التذكير نتاعك، يعني دو بريفيرونس avoir le numéro de téléphone حتى كان ما عندوش نمرو ولدك ولا بنتك اللي جا معاه سورتو انسان كبير ما تصورش كان مش يجي وحده مش يجي معناتها مرافق، دونك ناخذوا نيميرو حد من اللي دايرين به بور لانفورمي معناتها هو صحيح لا دات فيكسي بور لو 29 مي يا حبذا نحطوا الرقم حتى من بعد هو اذا باش يجبد السيرتيفيكا نتاعو il aura besoin d'un numéro. شكرا ساره. وي النمرو التليفون راهو معناها من الحاجات اللي بازي عليهم ليفاكس، دونك اسباس سيتويان بنمرو التليفون نتاعو، الرونديفو بنمرو التليفون، الرابيل كيما قال معتز على نمرو التليفون هذاك. بي دونك من بعد لي انفورماسيون بيرسونيل دونك باش جوست كيما البروسيس العادي باش يختار الكومباني. هنا فما عبيد ينجم يكون موجود اكثر من كومباني موبيل في النهار هذاك اون كور، لكن انا نهار لحد في الليسي لازمني نختار كومباني موبيل جورني ناسيونال لو 8 اوت. دونك هكيك نضمن اللي الشخص هذاك الرابيل نتاعو باش يجي صحيح على خاطر انا نخدم على الكومباني الصحيحه، ونضمن اللي من بعد حتى معناها كي نحكي ليستوريك نعرف اللي الكومباني موبيل نتاع جورني ناسيونال عملت ان فاكسيني في النهار هذاك. دونك نختار الكومباني، نختار البوبولاسيون باش تجي كون بوبليك، نختار الغوفرنورا بويسكو السيد ماهوش انسكري، ونعرفوا نحن اللي من بعد في يعني توسكي انسكريبسيون ناخذ ديما الغوفرنورا والديليغاسيون وين يسكن الشخص. دونك ماذا بينا نعملوا الغوفرنورا والديليغاسيون اوبليغاتوار ديجا. دونك نعمل الغوفرنورا والديليغاسيون، نختار البرا، نختار النيميرو دو كيف ونختار اذا كان عنده كوفيد قبل 3 موا. هنا بالنسبه للغوفرنورا والديليغاسيون نحكيو هنا كاينه نحكيو باش نعملوا له انسكريبسيون فورمولير، اما اقل بيس من الفورمولير اللي عملوا في الانسكريبسيون. بالنسبه للبقاع واللو دونك كيما لي زاجون الاخرين الكل كيما لاجون فيكس اوبليغاتوار. بالنسبه للكوفيد علاش هنا سالني اذا كان عنده كوفيد قبل 3 موا، قلنا المره الاولى اللي كان عنده كوفيد في 3 موا هذوكم ماهوش باش يعمل فاكسان، لكن في قبل لازمني ناخذ دات نتاع الكوفيد خاطر نعرفوا اللي اذا كان عنده كوفيد قبل ماهوش باش يعمل رابيل كله في البريود هذيك. دونك هنا لازم لافورماسيون تكون موجوده في ايفاكس، دونك هو ماهوش انسكري دونك ما عطانيش الدات كوفيد نتاعو، دونك ماذا بينا في وقتها ناخذ دات كوفيد القديمه اللي قبل 3 موا. دونك نحط وي اذا كان بالحق عنده كوفيد ونختار الشهر والعام. دونك نختار الشهر والعام مثلا كوفيد في لو بروميي 2021. دونك هنا يولي عندي انا هيستوريك نتاع السيد هذاك مرض كوفيد قبل، دونك ماهوش باش يعمل رابيل في استا. دونك ونفاليدي جوست لحظه يا ساره سامحني، هنا احنا ريتو في معناتها في البلاتفورم مش تجيك ديريكت في النوم، معناتها الوحده محطوطه في النوم. كان لاحظته كان مش تفكسي معناها الدات مش تمشي للدات، سامحني ساره تمشي نو وتحط الكرسور في الدات. on peut pas modifier، ما نجموش نحطوا الدات.
نجموا نحطوا دات. دونك هنا يلزم معناتها نركزوا، خاطر شوف تو كان نحطوا نو نجم نحط الدات انكونسيامون، نجم جو فاليد لا فاكسيناسيون وانا في مخي اللي انا حطيت لا دات، دونك في بالي انا دخلت دات كوفيد اور ريالمون هي كوشي على النو. دونك اون فوا فاليدي وهي كوشي على النو كوم سي ما مرضتش بالكوفيد ومش نعيطوا له للجرعه الثانيه. دونك نركزوا في حكايه انه يلفو كوشي لو وي ونحطوا الدات، معناها نحطوا دات واحنا كوشي اوتوماتيكمون على النو راهي باش تتعدى كوم سي ما مرضتش بالكوفيد. عايشك ساره. دونك اوكي، دونك هذه بالنسبه للدات تاع الكوفيد. معلومه مهمه برشا على خاطر دونك هو ماهوش انسكري كل، دونك ما عملش كالفورمولير نتاع ايفاكس اللي اسكو مرض بالكوفيد ولا معناها ما عندنيش لانفورماسيون هذيك. دونك هذه لانفورماسيون مهمه اذا كان موجوده معناها. دونك هذه هي الانترفاس. دونك هذه هي الانترفاس، هي كيف كيما الكارت ديدونتيتي ناسيونال، كيما بلاش كارت ديدونتيتي ناسيونال. جوست بالكارت ديدونتيتي ناسيونال كي نحطوا الكارت والدات النيميرو دو لا كارت والدات دو نيسونس باش تصير فيريفيكاسيون اسكو بالحق هذيك معناها موجود الشخص بطاقة التعريف هذيك والدات دو نيسونس، وباش يعطيني هنا اسمه واللقب والسكس نتاعو وين نكمل لي زانفورماسيون نتاعو. دونك سينون اذا كان ما عندوش كارت ديدونتيتي ناسيونال نحط كود نحط دات، وانا هنا باش نعمل سيزي نتاع الاسم واللقب والسكس ونكمل لي زانفورماسيون هذوما. دونك بعد النيميرو دلو اوبليغاتوار. دونك اي فاكسيناسيون لازمها اسوسي النيميرو دلو. دونك هنا نختار النيميرو دلو ونفاليدي الفاكسيناسيون. كيف شو اس ام اس السيتويان نقولوا انت فاكسان في النهار هذيك في السونتر هذيك بالتيب فاكسان هذيك. Juste لحظة مدام سارة ترجع لي السيتويان تيتولير دون كارت ديدونتيتي. دي فوا تحط الكارت ديدونتيتي وتحط الدات دو نيسونس كيما بطاقة تعريف وتعمل ريشيرش ما يطلع لكش، يحط لك ميساج ce citoyen ne détient pas ces informations ou cette identité. Dans ce cas-là, nos collègues من السنتر انفورماتيك مشكورين تنسقوا مع لو ريبريزونتون سيمس معناتها في الجهه الصحيه غاديك. لانفورماسيون va être transmise à une personne اللي باش تكون معناتها جارد معناتها 24 sur 24 enfin durant la campagne هذه pour معناتها régler le problème. Ou ce problème va être réglé dans les 5 minutes. معناتها des fois فما des personnes عندهم المشكله هذه، هي مشكله في بطاقات تعريف تطلع غلطه، معناتها هو الصحيح ديما المضمون. دونك مرات بطاقه الدات دو نيسونس تكون غلطه معناتها مش صحيحه. وجينيرالمون الحكايه هذه مع الناس الكبار معناتها اللي كانوا عندهم بطاقات تعريف قوميه والا ناس كبار طلعوا بطاقه تعريف تصيرك الغلطه هذيك. بون حتى في الصغار فما معناتها الاشكاليه هذه تجينا كي نحطوا نمر بطاقه تعريف ودات دو نيسونس تطلع لنا سو سيتويان نو ديتيان با سيت ايدونتيتي ولا معناتها سي انفورماسيون. دون سو كالا il faut réclamer immédiatement le correspondant SIMS في الريجيون هذيك ولا réclamation va être traitée dans les médias. Merci madame Salah. هنا جوست فما كيلكو كيستيون على الكوفيد. كوفيد ديلي نتاعو 3 موا. دونك اللي عندهم دي رونديفو سيستيم عايد كان للناس اللي اقل ما اللي اكثر من 3 اشهر. اذا كان جاي بلاش رونديفو سيستيم باش يعطيك يقول لك اذا كان هو حط الكود دات كوفيد نتاعو يحسب على 3 موا دونك مش 2 موا. دونك فما كيستيون اخر سامحوني قاعده نقرا لي فام انسانت كيما قالت مدام اينيس بالنسبه للاسترا. دونك اون ابتيتود بروفيزوار دونك ما تنجمش تعمل فاكسيناسيون استرا. اما فما بروسيس اخر نجم نقولوا معناها السيتويان اللي قدامي اللي جاي تعمل فاكسان وهي انسانت نجم نقولوا لها فما ليان في evax.tn تطلب فيه الاولويه. دونك طلب اولويه اسمه. دونك نحطوا evax.tn وننزلوا على الروبريك طلب اولويه. دونك هي باش تطلب اولويه اللي خاطر هي انسانت وعندها معناها فما دوسي ميديكال كامل يصير ليتود نتاعو ويعيطوا لها للفاكسان اللي تنجم تعملها. دونك اما ريالمون على حد اللي ما تنجمش تعمل الفاكسان تاعها دونك فما شكون يسال على النيميرو دلو. النيميرو دلو اللي لازم انت تحطه، لازم انت تخشي على خاطر فما معناها في العادي ان سونتر يكون فيه اكثر من نيميرو دلو في النهار هذيك.
دونك بون هلا حد باش نحاولوا الماكس يكون نيميرو 2 واحد، لكن فما بوسيبيليتي يكون اكثر في العادي. دونك سيليكسيوني